السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكسكس هو معروف يعني بصراحة عالميا، هو من الشهيوات المغربية واللي معروف به بالمغرب بزاف. بصراحة اليوم غادي نديرو الكسكس بالخضر. غادي نديرو واحد المجموعة ديال الخضر، وكل واحد يدير اي نوع من الخضر اللي كيعجبو هو، ماشي مشكل. غادي نحتاجو لهذا الكسكس هذا واحد 500 غرام ديال اللحم الغنم. نقدروا نديروا لحم الغنم، نقدروا نديروا لحم البقر، نديروا لحم الدجاج، ماشي مشكل. غادي نديروا واحد نصف كيلو ديال السميد الرقيق ديال النوع. انا كيعجبني يكون سميد رقيق، تجي الحبه ديالو من كتفور، تجي الحبه ديالو مزيانه، ما كيجيش غليظ. كنحتاجوا كذلك واحد جوج ديال البصلات يعني مشنفات. كنحتاجوا واحد جوج ديال الطماطم، طحنتهم في آلة كهربائيه وصفيتهم، من بعد طحنت معاهم واحد شويه ديال القرعه الحمراء بحال هذه، طحنتها معاها باش تعطيني ديك لاصوص خضره زوينه. كنحتاجوا كذلك واحد جوج ديال اللفت. ديروا اللفت طويله او المكركبه اللي بغيتو. كنحتاجوا كذلك واحد 4 ديال الجزرات قطعناهم على في الطول بحال هكا. انا بصراحه ما كنحيدلوش اللب ديالو، كنخليه لانه بصراحه كيكون هو مفيد، ما كلاش حتى الا كان هاد الجزر يعني طري باقي يلاه يعني جديد. انا غير كنغسلو مزيان وكنحيدلو غير هاد الراس من هنا وهاد الراس من هنا صافي، وكنقطعو على جوج. كنحتاجوا كذلك القرعه الحمراء، يعني كنحتاجوا تقريبا واحد نصف كيلو. كنحتاج واحد الربيطه ديال الربيع، يعني ما بين القزبر والمعدنوس. كنحتاجوا كذلك واحد 3 ديال الكورجيطات، يعني القرعه الخضراء لا كورجيت. كنحتاجوا زيت المائده. كنحتاجوا الملح. كنحتاجوا السمن، واحد المعلقه كبيره ديال السمن. كنحتاجوا واحد معلقه كبيره ديال الكركم يعني الخرقوم. كنحتاجوا واحد المعلقه صغيره ديال الزنجبيل، ملعقه صغيره ديال الابزار، واحد القبيصه قليله، غير قبيصه ديال القرفه. هادو هما المكونات اللي كنحتاجو. كما قلنا الخضر كنديروا اي نوع بغينا، نديروا المكور، كنديروا كذلك معاه الحمص مرطب، نقدروا نديروا معاه الجبنه، يعني نديروا اللي بغينا على حسب اللي موجود عندنا في الدار، ماشي مشكل. صافي دابا غادي نمشيو للطريقه ديال تحضير هذا الكسكس بالخضر. كناخذوا الزيت كنديروها في البرمه ديالنا، ومن بعد كنرميو عليها نخليوها حتى تسخن، وكنديروا عليها اللحم باش يتشوك لينا. بعد ما تشوك ليا اللحم غادي نحيدو، وغادي ندير البصل، غادي ندير البصله، درت البصله باش تشحر ليا واحد شويه. دابا غادي نرد هذاك اللحم، غادي ندير التوابل. انا التوابل اللي درت هذا درتها على حسب القياس اللي غادي نخدم به. غادي نخلي داك القرفه حتى من بعد. غادي ندير الكركم، غادي ندير السمن والملح، غادي نخلط مزيان باش هاد التوابل هذه كلها تمشي ليا في اللحم وتمشي ليا مع البصل صافي. ومن بعد غادي نضيف الطماطم اللي طحنا ونخليهم يتشحروا مزيان. هاد المكونات هادو يعني يديو ويجيبوا مع بعضياتهم قبيله واحد شويه. خليت هذاك اللحم مع البصل والتوابل مع شي شويه ديال الطماطم درتها معاهم، خليتهم يتشحروا شي شويه. من بعد غادي نضيف ديك الطماطم كلها اللي بقات عندنا،
ونخلط وصافي ونخليهم يعني يغليو واحد الغليه مع بعضياتهم بحال هكا، يعني باش دوك التوابل كلها تدخل ليا في وسط اللحم، باش يجيني اللحم ديال الطعام يجيني بنين. صافي من بعد عاد غادي نضيف الخضر. غادي نضيف الجزر واللفت، غادي نضيفهم في وسط مع هاد الطماطم واللحم اللي كيتشحروا، باش حتى هاد الخضر هادي تاخد ليا ديك التتبيله. نخليهم واحد شي شويه، من بعد عاد غادي ندير لهم المرق، يعني ندير لهم الماء انا درتو تطاب، يعني ما كنمرقش الكسكس بالماء بارد باش ما يتشوكاش ليا هاد اللحم مع الخضر، يعني ملي كيكونوا ديجا داخل فيهم الطياب وكدير لهم الماء بارد فاش بحال كيتجمع. لهذا غنديروا لهم الماء طايب. كندير ديك القبيصه ديال القرفه، انا كتعجبني هاد القبيصه ديال القرفه في الطعام. وغادي ندير الماء ديالي. الماء انا كما قلت لكم انا طيبته، يعني درتو طاب مزيان باش الا درتو على اللحم ما يتشوكاش، لان هو ديجا داخل فيه الطياب فما نحبسوش ديك الطياب ديالو. غادي نديروا الماء على حساب القياس اللي غادي يطيب ليا فيه الطعام، يعني يطيب ليا فيه المرقه الخضر ويطيب ليا الطعام، لانني انا غادي نفور الطعام على هاد المرقه هذه اللي غادي تكون تحت. صافي غادي نحرك مزيان باش هذوك المكونات كلها تخلط بحال هكا مع بعضياتها. ما تبقى من الخضر غادي نديروهم يعني بالتتالي، لان عندنا القرعه الحمراء كطيب دغيا وحتى الكورجيط هي كطيب دغيا، يعني حتى الاخر التفويره عاد غادي ان شاء الله نديرو الكورجيط والقرعه الحمراء. دابا غادي نسد هذا ندير الكسكاس ديالي الفوق ونخليه حتى تبدا تغلي ليا البرمه عاد باش ندير الكسكس. دابا نمشيو للمرحله ديال اننا نصايب الكسكس. غادي ناخذ ديك السميده ديالي وغادي ندير لها الزيت بحال هكا باش نبسبسها، باش كنديروا هذه القضيه ديال الزيت باش ما تلاصقوش لينا الحبات ديال الكسكس ملي كنكونوا كنديروا لهم الماء، ملي كنسقيوهم بالماء ملي كيفوروا. داكشي علاش كنديروا ما نديروش بزاف ديال الزيت، يعني قياس غير فاش تبسبس. المهم غادي نحركها مزيان حتى دوك الحبات ديال السميد كلها تاخذ حقه ديال الزيت. صافي السميده ديالنا صافي بسبسناها بالزيت، يعني درناها مرغناها مزيان في الزيت. دابا غادي نكبها في الكسكاس لانه البرمه بدات تغلي والبخار بدا يطلع. هاي البرمه بدات تغلي وشفتوا البخار، يعني دابا غادي نكبو غادي نخليوها تفور مزيان، يعني تقريبا واحد 20 دقيقه هكاك عاد نحيدوها. صافي الكسكس ديالي دازت 20 دقيقه، غادي نحيدو تبخر مزيان. غادي نحيدو ما تنساوش منين تخويو الكسكاس من الكسكس تغسلوه باش هذوك التقريبات اللي كيكونوا فيه يتحلوا، باش منين مره اخرى نبغيو نديرو فيه الكسكس يتبخر لينا الكسكس بسرعه ما يبقاوش مخنوقين من دوك التقيلات. دابا غادي نغسلو وعاد من بعد غادي نسقيو هذا الكسكس. غادي ناخذوا ملعقه خشبيه وغادي نبقى نحلو بها هاد يعني السميده ديالنا، لان كتكون سخونه. نعاونو راسنا حتى تتولي شويه دافيه، من بعد نبدا نستعملو يدينا. انا خديت واحد الزلافه درت فيها الماء والملحه باش الملحه ديالي تذوب، باش ما تبقاش ليا هكاك حبات هكاك. ملي نكونوا كناكلوا الكسكس كنبقاو نطيحوا في ديك الملحه هكاك هي غليظه شويه. من بعد غادي نبقى نهز الماء ونبقى نسقي بها هاد السميده ديالي شويه بشويه، ما نديرش بزاف، ما نديرش يعني في المره الاولى ندير بزاف، ندير شويه شويه وكنبقى ندير نفتل بحال كنفتل الكسكس هكا، نحس به باقي خاصو الماء ونزيد شويه بشويه. المره الاولى ما كنكثروش الماء باش ما يجيناش يعني تجيناش السميده ديالنا معجنه. نديروا القياس لان مازال غادي نفورها ثالث مره. حنا دابا فورنا المره الاولى بالزيت
غادي نزيد واحد شويه مازال كما قلنا، غادي نبقى نديرو غير شويه بشويه حتى نحصلوا على يعني حنا يعني عيننا ميزانه، يعني كنبقى ندير بشويه بشويه عليا. كما قلنا باننا فورنا في المره الاولى عيب الزيت، هذه هي ثاني مره. دابا غادي فاش غادي نرموها ثاني تفور، يعني نديروها في الكسكاس باش تفور، ومن بعد عاوتاني ملي تفور ثاني يعني يطلع ليها البخار وتفور مزيان ديك 20 دقيقه، نعاود نحيدها وندير لها نفس الطريقه بحال الطريقه اللي درت دابا، نعاود نديرها ثالث مره. ما نكثروش كما قلنا الماء بزاف في الاول باش ما يتعجنش لينا ويجينا الكسكس ديالنا يجينا داير شرب الماء بزاف. صافي دابا ما غاديش نزيدلو، صافي غادي نخليه يرتاح واحد شي شويه عاد باش نديرو في الكسكاس. صافي الطعام ديالي صافي غادي نديرو في الكسكاس باش يعاود يتبخر ليا ثاني مره. كما قلنا غادي نبخروه 3 المرات، يعني خصو يتفور 3 المرات. صافي ونخليوه كما قلنا 20 دقيقه يعني يطيب. دابا غادي نرمي الكورجيت، لان دابا درنا هذه اخر تفويره، ثالث تفويره، فخصني نرمي الكورجيت باش طيب، ونرميو حتى هذه القرعه الحمراء نخليوها حتى اخر مرحله عاد باش نرميها. ندير هاد القبيصه ديال القزبر والمعنوس. صافي حلينا هذا الكسكس بالملعقه باش دفاه واحد شويه لانه كيكون سخون بزاف، ما يمكنليناش نقيسوه بيدينا، وغادي نبقى نسقيه بهذاك الماء اللي درنا فيه الملح من قبل، هو باش كنخدموه حتى تنكملوا. غادي نديروا نفس الطريقه اللي درنا في العمليه الثانيه، في التفويره الثانيه، نبقى نديروا الماء بشويه بشويه ونبقى نفتل حتى نحصل على الكسكس، يعني نحس بانه شرب ليا الماء وما محتاجش مازال الماء. صافي انا الكسكس ديالي صافي راه يعني خليته باش ارتاح واحد شويه من بعد ما درت له الماء، يعني حتى عرفت بان هذه ديال السميده ديالي صافي ما بقاش يحتاج الماء، خليته يرتاح شي شويه. دابا خصني نردو يفور. غادي ندير واحد شويه ديال البزار، تنبغي انا داك البزار يكون دائما في اخر لحظه كنضيفوه في الكسكسو باش نكونوا كناكلو كنحسوا بديك النسمه ديال البزار. الملحه درناها في الماء فاش كنا كنسقيوه، فما غاديش نديرها دابا. تا يفور اخر تفويره، لان دي اخر تفويره درنا 3 تفويرات. فاش نحيدو في اخر تفويره غادي ندير ليه شويه ديال السمن باش تبقى فيه ديك النسمه ديال السمن في الاخر. دابا غادي نردو يفور. الكسكس ديالنا صافي ها وجد بعد ما فورنا اخر تفوره. درنا ليه شويه السمن لداك الكسكس. من بعد استفنا الخضر ديالنا، ياك كل خضره حطيناها في جنب بحال هكا، ودرنا اللحم في الوسط. كنتمنى ان شاء الله ان هذه الطريقه اللي درت ديال الكسكس تعجبكم. هي بصراحه طريقه متداوله على الجميع، فكلشي المغاربه تقريبا تيعرفوا يديروا الكسكس. وكنتمنى لكم شهيه طيبه، وان شاء الله نتلاقاو في شي شهوه اخرى من شهوات عيد الاضحى، وخليت لكم الراحه والصحه والراحه.